جلادة المورور. فإذا بأقصانا ينادي أمة شمت العدا بجناحها المكسور. والله ما بعناك يوما إنما ما حيلة المأسور للمأسور، ما حيلة المأسور للمأسور. يا باحة الأقصار بذلنا وسعنا ودماؤنا في أحرف وسطور، هذا الذي نستطيع في زمن به أسيافنا في قبضة المأجور، أسيافنا في قبضة المأجور. عاثوا به واستفردوا بجنابه